مراسم حفل التخرج بالمدرسة التطبيقية للقوات الخاصة ببسكرة أشرف عليها اللواء عبد الرزاق شريف قائد الناحية العسكرية الرابعة، وافتتحت بتفتيش الدفعات العشر المتخرجة هذا العام. أن جهود المدرسة التطبيقية للقوات الخاصة لا تكتمل إلا بنجاح المتخرجين منها في حياتهم المهنية العملية العسكرية، نجاح يتبعه التفاني والإخلاص والانضباط والسلوك السوي. وبعد أداء القسم تسليم الشهادات على المتفوقين وتقليد الرتب، ثم تسليم واستلام العلم، ليليه تسمية الدفعات المتخرجة باسم الشهيد عبد الكريم عباس. جاهزية عناصر القوات الخاصة لأداء مختلف المهام وبكل كفاءة واحترافية تجسدت في العروض التي قدمتها السرية الخاصة وسرية الفنون القتالية. على شكل خاتم. وفي ختام الحفل تكريم لعائلة الشهيد عبد الكريم عباس الذي سميت باسمه الدفعات المتخرجة هذا العام. إلا بنجاح المتخرجين منها في حياتهم المهنية العملية العسكرية، نجاح يتبعه التفاني والإخلاص والانضباط والسلوك السوي. أن أكون الخادم الوفي لبلدي. وبعد أداء مراسم حفل التخرج بالمدرسة التطبيقية للقوات الخاصة ببسكرة أشرف عليها اللواء عبد الرزاق شريف قائد الناحية العسكرية الرابعة، وافتتحت بتفتيش الدفعات العشر المتخرجة هذا العام. أن جهود المدرسة التطبيقية للقوات الخاصة لا تكتمل. جاهزية عناصر القوات الخاصة لأداء مختلف المهام وبكل كفاءة واحترافية تجسدت في العروض التي قدمتها السرية الخاصة وسرية الفنون القتالية. القسم تسليم الشهادات على المتفوقين وتقليد الرتب، ثم تسليم واستلام العلم، ليليه تسمية الدفعات المتخرجة باسم الشهيد عبد الكريم عباس.